أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أبرأ من حولي وقوتي إلى حولك وقوتك. اللهم إني نويت بصلاتي على النبي صلى الله عليه وآله وسلم امتثالا لأمرك وتصديقا لنبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومحبة فيه وشوقا إليه وتعظيما لقدره وكونه أهلا لذلك، فتقبلها مني بفضلك وإحسانك، وأزل حجاب الغفلة عن قلبي واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم زده شرفا على شرفه الذي أوليته، وعزا على عزه الذي أعطيته، ونورا على نوره الذي منه خلقته، وأعل مقامه في مقامات المرسلين، ودرجته في درجات النبيين. وأسألك رضاك ورضاه يا رب العالمين، مع العافية الدائمة والموت على الكتاب والسنة والجماعة وكلمة الشهادة على تحقيقها من غير تبديل وتغيير. واغفر لي ما ارتكبته بمنك وفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، والحمد لله رب العالمين. اللهم جدد وجرد في هذا الوقت وفي هذه الساعة من صلواتك التامات وتحياتك الزاكيات ورضوانك الأكبر الأتم الأدوام على أكمل عبد لك في هذا العالم من بني آدم الذي أقمته لك ذلا وجعلته لحوائج خلقك قبلة ومحلا، واصطفيته لنفسك وأقمته بحجتك وأظهرته بصورتك، واخترته مصطفى للتجليك ومنزلا لتنفيذ أو أمرك ونواهيك في أرضك وسماواتك، وواسطة نبيك وبين مكوناتك
وبلغ سلام عبدك هذا إليه فعليه منك الآن من عبدك أشرف الصلوات وأفضل التحيات وأزكى التسليمات. اللهم ذكره بي ليذكرني عندك بما أنت أعلم أنه نافع لي عاجلا وآجلا على قدر معرفتي بك ومنزلتي لديك لا على قدر علمي ومنتهى فهمي، إنك بكل فضل جدير وعلى ما تشاء قدير. اللهم اجعلني في قلب الإنسان الكامل وحببه في الجنة. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله. اللهم وفقني لقراءتها على الدوام آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أبرأ من حولي وقوتي إلى حولك وقوتك. اللهم إني نويت بصلاتي على النبي صلى الله عليه وآله وسلم امتثالا لأمرك وتصديقا لنبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومحبة فيه وشوقا إليه وتعظيما لقدره وكونه أهلا لذلك، فتقبلها مني بفضلك وإحسانك، وأزل حجاب الغفلة عن قلبي واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم زده شرفا على شرفي الذي أوليته، وعزا على عزه الذي أعطيته، ونورا على نوره الذي منه خلقته، وأعل مقامه في مقامات المرسلين، ودرجته في درجات النبيين. وأسألك رضاك ورضاه يا رب العالمين، مع العافية الدائمة والموت على الكتاب والسنة والجماعة وكلمة الشهادة على تحقيقها من غير تبديل وتغيير. واغفر لي ما ارتكبته بمنك وفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا
محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين. اللهم جدد وجرد في هذا الوقت وفي هذه الساعة من صلواتك التامات وتحياتك الزاكيات ورضوانك الأكبر الأتم الأدوام على أكمل عبد لك في هذا العالم من بني آدم الذي أقمته لك ذلا وجعلته لحوائج خلقك قبلة ومحلا واصطفيته لنفسك وأقمته بحجتك وأظهرته بصورتك واخترته مصطفى للتجليك ومنزلا لتنفيذ أو أمرك ونواهيك في أرضك وسماواتك وواسطة نبيك وبين مكوناتك وبلغ سلام عبدك هذا إليه فعليه منك الآن من عبدك أشرف الصلوات وأفضل التحيات وأزكى التسليمات. اللهم ذكره بي ليذكرني عندك بما أنت أعلم أنه نافع لي عاجلا وآجلا على قدر معرفتي بك ومنزلتي لديك لا على قدر علمي ومنتهى فهمي إنك بكل فضل جدير وعلى ما تشاء قدير. اللهم اجعلني في قلب الإنسان الكامل وحببه فيه. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله. اللهم وفقني لقراءتها على الدوام آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. حسبي الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أبرأ من حولي وقوتي إلى حولك وقوتك. اللهم إني نويت بصلاتي على النبي صلى الله عليه وآله وسلم امتثالا لأمرك وتصديقا لنبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومحبة فيه وشوقا إليه وتعظيما لقدره وكونه أهلا لذلك فتقبلها مني بفضلك وإحسانك وأزل حجاب الغفلة عن قلبي
عن قلبي واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم زده شرفا على شرفي الذي أوليته، وعزا على عزه الذي أعطيته، ونورا على نوره الذي منه خلقته، وأعل مقامه في مقامات المرسلين، ودرجته في درجات النبيين. وأسألك رضاك ورضاه يا رب العالمين، مع العافية الدائمة والموت على الكتاب والسنة والجماعة وكلمة الشهادة على تحقيقها من غير تبديل وتغيير. واغفر لي ما ارتكبته بمنك وفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، والحمد لله رب العالمين. اللهم جدد وجرد في هذا الوقت وفي هذه الساعة من صلواتك التامات وتحياتك الزاكيات ورضوانك الأكبر الأتم الأدوام على أكمل عبد لك في هذا العالم من بني آدم الذي أقمته لك ذلا وجعلته لحوائج خلقك قبلة ومحلا، واصطفيته لنفسك وأقمته بحجتك وأظهرته بصورتك واخترته مصطفى للتجليك ومنزلا لتنفيذ أو أمرك ونواهيك في أرضك وسماواتك، وواسطة نبيك وبين مكوناتك، وبلغ سلام عبدك هذا إليه فعليه منك الآن من عبدك أشرف الصلوات وأفضل التحيات وأزكى التسليمات. اللهم ذكره بي ليذكرني عندك بما أنت أعلم أنه نافع لي عاجلا وآجلا على قدر معرفتي بك ومنزلتي لديك، لا على قدر علمي ومنتهى فهمي، إنك بكل فضل جدير وعلى ما تشاء قدير. اللهم اجعلني في قلب الإنسان الكامل وحببه فيه. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله.
اللهم وفقني لقراءتها على الدوام آمين يا رب العالمين.